السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف راكم دايرين؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بألف خير، وسمحوا لي على التأخير لأن كان بظروف خاصة علاش تأخرت وما لحقتش لكم فيديوهات، ولكن اليوم قررت باش نلوح لكم الفيديو اللي غتستافدوا منه، وهو ان كنتشكاو من البلغم ومن الكحة الشديدة اللي كتكون نتيجة على يا اما كيكون الله يسلم من هاد الفيروسات اللي دابا منتشرين، او كيكون نتيجة على البرد اللي دابا كاين في هاد التغيرات المناخية اللي كاينه، اللي كتكون الكحة شديدة بزاف، اللي كتكون على شكل كحة ناشفة، والبلغم الشديد اللي ما كنقدروا نديروا حتى حاجه، وما كنقدروش كاع حتى كنحسوا بالعياء، وكنحسوا بارتخاء العضلات، وكنحسوا بان عندنا المرض في الجسد ديالنا، وما كنقدروش كيفاش نوضوا، والعياء والكحه شديده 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 اللي ما كنقدروش اننا نحاربوها في اي حاجه، لا حتى الدواء الطبيعي واخا كنديروه ما كيدير لنا حتى شي حاجه. ولكن جبت لكم هذه الوصفه، فعاله ومجربه اللي دابا غادي نقول لكم عليها، فتبعوني حتى الاخير. اليوم غادي نقول لكم ان هذه الوصفه راها رائعه وزوينه بزاف، اللي قدر اي واحد يديرها ولو كان مصاب بهذا الفيروس يحيد بخطره. عندنا هنا ماء ساخن، عندنا هنا بصله حمراء. البصله الحمراء كما كتعرفوا بانها راها فيها بزاف المنافع. البصله الحمراء فيها بزاف المنافع. هنا عندنا حامض. الحامض راه كيف كتعرفوا راه حتى هو فيه بزاف المنافع، كيطلع حتى المناعه. لا بالنسبه للبصله الحمراء ولا الحامض كيطلع المناعه. بالنسبه كيف كيقولوا في الدول الاخرى الليمون، حنا كنقولوا الحامض الليمون. هنا عندنا الثوم. بالنسبه للثوم علاش جبتو لكم، اللي ما كيقدرش على البصله الحمراء يقدروا يديروا الثوم يحكوه ويديروه في الماء ساخن. هنا عندنا القرنفل. وهذا عندنا السكينجبير يكون مطحون على اليد، هو والقرنفل يكون مطحون على اليد. تبعوا الوصفه وكونوا على يقين بان راه غتكون فعاله بالنسبه للكحه الشديده وبالنسبه للفيروسات اللي دابا كاينه. بالنسبه للحامضه نختاروها صغيره باش نقدروا نعصروها على هذا الشكل، تكون صغيره. الا كانت كبيره فنديروا النصف ديالها، فنكتفيو بالنصف ديالها. بسم الله. فهاد الوصفه راه زوينه، راه كنستعملها وكيستعملوها العائله ديالي، فراها فعاله بزاف، كتحيد البرد. وبالنسبه للكحه اللي كانت فيك الكحه الشديده راها فعاله، ما كتخليش الكحه بصفه نهائيه. فهي ديروا اللي ما عرفتوش العبار ديال على 10 نسبه ملعقه كبيره، تكتفي بملعقه كبيره. وبالنسبه للقرنفل فغادي نديروا نصف ملعقه شاي صغيره على هذا الشكل، ثم نصف ملعقه ديال سكينجبير. فانا كيف قلت لكم بالنسبه اللي ما باغيش اللي ما كيقدرش على البصل، فبالنسبه للبصل راه فعال. من الاحسن ديروا بصله
حمراء، واللي ما يقدرش على الثوم، فالثوم حتى هو راه زوين. الثوم بالنسبه اللي ما كيقدرش على الثوم تقدروا تحكوه فصه ديال الثوم بحال هذا الشكل، ما تكونش كبيره، تكون صغيره، وتحكوها فوق من هذا الماء ساخن على هاد العناصر اللي كيف قلت لكم عليها. فانتقلوا البصله غادي نوريكم كيفاش تستعملوها. بالنسبه الا كنتو كتحسوا بالعياء الشديد وما كتقدروش تنوضوا من الفراش وضيق التنفس على حسب هاد الفيروسات اللي دابا كاينين، ضيق التنفس اللي ما كتقدروش حتى تتنفسوا ولا حنا كنتنوضوا والكحه الشديده، فهي راها فعالها. هاد البصل فعال. غادي نحك واحد شويه في هاد الكاس الساخن على هاد الشكل. على فكره هاد الوصفه خاصكم ما تستعملوها حتى تكونوا في الفراش ديالكم، غتكونوا غادي تنعسوا عاد ديروا هاد الوصفه، ماشي تشربوها كتبقاو تدوروا، لا تكونوا في الفراش ديالكم تستعملوها وما تشربوا من وراها حتى شي حاجه الا هاد الوصفه، ما تشربوش من وراها الماء البارد. قليل من البصل هيا، فنحركوه هكا. بعد ما درنا البصل هنا غادي نشدو البصله، غادي نقطعوها على هذا الشكل. نرتكوها بحال هكا الشكل. تقدروا الا بغيتو تحكوها حكوها. بالنسبه لي انا وتجربتي انا، فاش كنت كنحس بضيق التنفس وما نقدرش نتنفس لانني انا عندي الحساسيه، كامل كيضربني البرد، كنستعملها بحال هكا وكنبقى نحكها بهذا الشكل اللي وكنبقى نديرها بحال هذا الشكل، وكنتنفس نفخ على هذا الشكل وكنسبيريها. راها زوينه، وانما راه غتحسوا بواحد الحروريه في الحلق اللي انا دابا كنحس بها، حروريه في الحلق، وانما ما تخافوش، فراها طارده من الجراثيم، من اي حاجه في الذات كتطردها وكتعالجها، فهي راه فعاله مزيان. راه كنحس بان الدموع كيدوزوا ليا من عيني، والحلق ديالي ما تصوروش كنحس به راه حار، الحروريه في الذات ديالي، ولكن راه زوينه. من بعد كنحس بالراحه في الذات ديالي وفي الجهاز التنفسي، كنحس بان راه الحمد لله راه فعاله بالنسبه للفيروسات اللي دابا كاينه. الفيروس دابا اللي كاين راه زوينه، ما تخافوش منها. راه هذه هي اللي كنديروا كيديروا كاع اللي كنعطيهم هذه الوصفه، راها جد فعاله وكيشكروني عليها. فديروها وجربوها وردوا عليا في كومونتير، وما تنساوش ديروا لي اللايك، ديروا لي الاشتراك. فهاد الاشتراك كونوا على يقين بان راه كيدعمني بزاف باش انا نعطيكم المزيد في الجعبه ديالتي الكثير، وغتستافدوا من هذه القناه ديالي بزاف. فانا ارجوكم دعموني باش نزيد نعطيكم المزيد. ما تنساوش لايك، ديروا لي اشتراك وديروا لي لايك والاشتراك باش يوصلكم كل جديد حصريا على قناه عندي لكم الحل.